السلام عليكم، معكم طه. اليوم غادي نتحدثوا على القاعدة ديال 90 على 90 على 1، سر الصباح باش تحقق الاهداف ديالك. كتحس بحال الا باغي توصل للاهداف ولكن دايخ وسط الزحمة ديال الحياة اليوميه، سواء بغيتي تاكل مزيان، تنقص من stress، ولا تزيد في العلاقات الاجتماعية ديالك. ديما كاين ما يشغلك ويخليك تأجل، ولكن كاينه واحد الطريقة اللي تقدر تبدل حياتك وتخليك توصل لاهدافك. قاعدة 90 على 90 على 1. دابا غادي نشرحوا لك كيفاش خدامه وعلاش تقدر تكون هي السر باش تحقق احلامك. شنو هي قاعدة 90 على 90 على 1؟ الفكرة جاية من عند روبين شارما، الكاتب المعروف بالكتاب ديالو الراهب اللي باع الفراري ديالو. القاعدة كتقول: خذ اول 90 دقيقة من نهارك ولمده 90 يوم متابعين، وخدم غير على المشروع اللي هو الاهم بالنسبة لك. هذا المشروع يقدر يكون كبير بحال تاسيس شركه، ولا بسيط بحال تكوين عادة جديده. الهدف واحد واضح: تزيد في الانتاجية ديالك وتحقق نتائج باهره. علاش هاد الطريقة خدامه؟ 90 يوم راها مده كافيه باش تولي عادة عندك بلا ما تحس انها شي حاجة مستحيله. 90 دقيقه، الدراسات بينات ان هذه هي احسن مده باش تركز مزيان قبل ما تبدا الطاقة ديالك تهبط. وحتى حسب بحث دارو في جامعه نوتينغهام ومعهد سنغافوره، الصباح هو الوقت اللي فيه الانسان كيكون عنده اعلى نسبه ديال التركيز وضبط النفس. بمعنى اخر، اذا عطيت هذا الوقت الاهم هدف عندك، راه غادي تزيد فرص النجاح ديالك بشكل كبير. كيفاش تطبق قاعدة 90 على 90 على 1؟ اختار وقت ثابت، خذ واحد الوقت محدد واعتبر هذه اللحظة مقدسة، سواء مع 7 ديال الصباح ولا حتى بالليل. المهم تختار الوقت اللي تركز فيه مزيان، وبالطبع سد على التليفون وحيد على الملهيات. ثانيا، خطط مزيان اش غادي دير، ما تبقاش عشوائي، دير خطه واضحة شنو غادي دير في كل دقيقه. اذا باغي تقرا كتاب حضرهم مسبقا، اذا باغي تاسس مشروع قسم الوقت بين التخطيط والتنفيذ. ثالثا، كون مرن. ما قادرش دير 90 دقيقة دقه واحده، ماشي مشكل، بدا غير بربع ساعة ولا نص ساعه. المهم الاستمرارية، وحتى الوقت ممكن تبدلو حسب البرنامج ديالك، ماشي ضروري يكون في الصباح. رابعا، ركز على النية ماشي غير الهدف. ما عندكش هدف واضح دابا، استغل هاد 90 دقيقة في أي حاجة كتزيد من الراحة النفسية ديالك، التأمل، الكتابة، أو حتى الرياضة الخفيفة. الخلاصة، قاعدة 90 على 90 على 1 ماشي غير تقنية باش تزير راسك، بل هي وعد مع نفسك باش تبني حياة كتبغيها. جربها وشوف معايا شحال يمكن تغير حياتك في 90 يوم فقط.